الله يعاون امك، الله يعاون امك، امي ما تبغى الا الشعير والغنم، وموفرين لها الشعير، موفرين لها الغنم، كل شيء موفرينه. الله يعوض امك اجل ها. زين جماله وخلل الغرور. لا حضرة يعجبني الشوق ما تذكر. لا رحت. هلا والله، هلا هلا. صباح النور. صباح النور والبستور، يا مرحبا والله. صباح الفل بالورد، شو اخبارك؟ صباح القلب، زينك انت والله يا الوستاب. كيف حالك؟ انا بخير الحمد لله، كله وين تمام. سمعت شوف ناس مشتاقين لس. صار لي يومين ما عم بفتح الصبح، فتحت بالليل شوي وهيك. فتحنا في الليل، فتحنا في كل محل، ما لقى ناس. انت بضلك مشغول. ايش فيني؟ انت بضلك مشغول يا سوسو. كيف مشغول؟ يعني بضلك طالع مع احد guest. لا والله ما بطلع مع احد والله. هيك هيك. انتظرس بس. هيك هيك. هيك هيك. مشغول مع شمس هو، صح يا سويدي؟ ايه. أنا بشوف. شمس في الليل وفي النهار الياس وفي الليل شمس. Bonjour جو. منو؟ صديق جو. انت والله صديقتي. وانت صديقة. نتحدى يا قلبي. انت اول guest، يعني خذ لك على هالشغله، تعال يلا. حتى انا توني فاتح، انا بعد انت اول guest. انت هونك فاتح، بس انت ما شاء الله عليك. تمام، العب جولتين. انا وش فيني؟ انت ما شاء الله عليك. شكرا وش ما شاء شكرا الله يا الشحي، يعني ما شاء الله كل يوم. عليك. الله يلعنك يا الشيحي يا خروف. شكرا يا الشحي، كوفو سعد قلبك. ترى هذا عندي، الله يلعنه، انا اوريك يا ملوح. انا ما خصني، ما دخلنا. انا اوريك انت يا الشيحي يا خروف. هلا تمام. هلا. كوفو يا الشحي، شكرا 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 شكرا. مستانس انت، وجهك مستانس، تبي تشبك يعني يا الغبي، وجهك شين والله ما يشبكونك والله. الساحر مضيع الطريق، احلى من يضيع الطريق والله. من وين؟ انا من لبنان. مستانس من يقول؟ الساحر. من يقول مضيع الطريق؟ من يقوله؟ انا بقول. ايش هو حسبه الشيحي. كفو. شيحي والله لو اوريك انا والله العظيم. الساحر ولا الشيح ولا الشاحي؟ الشاحي. هذا مروح، اسمه المروح، اسمه المروح. شنو شكرا على الورود، شو اسمه؟ المروح، اسمه المروح. لا الشحي. لا والله اسمه المروح صدق، اسمه الحقيقي. هلا بويكا. لا اسمه شمام، شمام. كفو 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 كفو، يسعد قلبك. انا اوريك يا الشيحي يا الشمام. والله شكرا، والله خروفي شكرا. خروفي لابس بدله صوفي، له عرنين واربع لا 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 رجلين. لا لا لا. اوريك. بحط اغنية، استنى. كفو يا الصحي، كفو كفو كفو. انا لعنك الله يا المروح، لعنك الله. يسعد قلبكم جميعا. مسوي بشبك وجهه. لا. وجهك شين والله، ما حد يشبكك يا المروح. شكرا على الورود الجميع. انا اوريك في اليوم، اوريك، لا جدول عليك كل البث. لا حرام، ترى هو يحبك. كذاب، اعرفه كذاب. لا لا مش كذاب. تعرف ايش بيسوي؟ بس بيجلس شو؟ عندي ويدور واحدة حلوة، يقعد حلوة يروح يدعمها. الساحل انت خفيف؟ ايه مو بنت الحارس، كل البنات خفيف هو. مش خفيف. بس انا؟ كل البنات، كل الصبايا. فكرت حالي مميزة. لا خروف هو، لبى عينك يا كلينتي من هذا. سبحان الله وبحمده، سبحان العظيم. شو اسمه ذا يا ولد؟ يا ربي. شكرا يا يوسف. كفو. الشحي ابو قلب طيب ولا اراسي والله. يا الملوح يا الشيح يوفرها مخباك انتو قلادتك لعنك الله. هون يقولوا انه الشحي ابو قلب طيب. لا والله مش قلب طيب، قلبه وسخ اعرفه. لا قلبه اوسخ من انا بالسلب. عز الله يعزك. شكرا يا يوسف كفو. نزل اسد يا الشيحي عشان ارضى عليك، نزل اسد. منه عندي بقى. ها؟ راح لعندك يمكن. ايه عمي عندي عاد يدعم عود الله يلعنه. مستانس الشيحي مستانس. لازم يا يا مجنون يا مستانس الزاحف يا الشيحي مستانس. مليون. كفو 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 كفو، عز الله يعزكم يا رب. عمر ايش تساوي؟ شنو هالدخول يا مجنون؟ هاي الشيحي غبي، جاء واحد احسن منك. شباك الحين اقعد يا الملوح. لا لا كلهم غوالي. اقعد يا الشيحي اقعد لعنك يا الله. عمر صديقي المجنون، إذا فرجيك شو عم بيرسل كله قطار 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 قطار. كفو عمر يسعد قلبك مليون. الصحة. شكرا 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 والله. 1-0. انت قلتي من جولتين صح؟ ايه لأن يلا لا تفوز يا شباب. مش عارفة حفوز، على طول بخسر. يا شيحي والله لا اخسر يا الشيحي. أهل قطر والله. يا الشيحي. عمر يا عمر شنو هالدخول والله، والشحي كفو عن جد، الاثنين ما قصرتوا، يسعد قلبكم. والله لا اجدول عليك البث كله ابوي يا الشيحي، انا اوريك. كفو والله، انا ما عم بشوف الشحي. يا الشحي كفو. عمر مجنون، الشحي مجنون، يسعد قلبكم. عز الله يعزكم والله. ان شاء الله احكامك خفيفه. اذا لا بس فوز نحكي، بس فوز. كفو يا الشحي. عمر يا عمر، عمر يا عمر. ارحب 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 يا لمان ارحب. الشحي ترى يمكن لا شكله ما الله يسلمك. ياسر شكرا. يا الله الجفتات تبع عمر مغطيه الشاشة. عمر مجنون ارسل 50,000. سبه والله سبدك. ارحب يا نم عيني في ذمتي ذمه. العتيبي دايما مجدها الاول فوق عرش الاول. قد سلطان العتيبي دايما مجدها الاول فوق عرش الاول. قد سلطان العتيبي. مش الكل، تعال تعال تعال. عشت يا بدر المراجل ويا مطروحها، عشت يا الاسم المبجل ويا الاسم الشيخ. انت قلت شيء. الجفتات عمر الشحي هو ما بيسمع. سلطان العتيبي دايما. يا الشيخ لعنك الله، شو الرجال تحط قلايد. كفو يا حاتم، ترى السحي رقمها واحد وتنذر على الفرد نزل. ما بدي اسمع صوتي، خطي متقدم. يا بدر المراجل ويا مطروخها، عشت يا الاسم المبجل ويا الاسم الشريف. اشهد سلطانة الشاعر سلطانة، اشهد سلطانة الشاعر سلطانة. شو صار؟ ليه ما في صوت؟ وين صوتي؟ على وايل والنواميس شافقانة. يا رب قطع الساسة. تسمعيني ولا بتسمعيني؟ الحين بسمعك، الحين قبل راح صوتك. اي دق علي حمار في السناب، علق ببثي حمار، الله يلعنه. خلص خلص، مش الحال. قطع الساسة. النوادر ضمها بدر بعيونه، يا رب نفسك. ارحب ارحب الشاعر. يكسر القرآن ما هو بهايم، مجدهم ما يضيع، وكتبه كل عز مصدره من سبايبها. لا تعاصم للمياه دين حرابه، لا تعاصم للمياه دين حرابه. درب داخل حضور يفتون وشنبه، يعتزي دام الفناجيل شاربها. وانت ولا عز الله يعزك العتيبي يا المير، عز الله يعزك ذمة ذمه. لا ما حاتم عمر، يا ربي. عز الله يعزك يا عتيبي في ذمة ذمه، وانت الشيحي مغرع. ها لعنك الله. الحين الفاصلة. تمام، الله يضيفوا الداعمين. الفاصلة جو ما عتيبي. صرت. قال والله يا ربي. حبتيك يا عتيبي. شفتوا كبسة، عملوا لين ابو لايمي في حبكم يا عتابه. كبسة كبسة. ما بتكلمي وخطي متقدم. لا تتكلم، ترى خدتي متقدم. ارحب ارحب ارحب. اسم المبدل. عز الله يعزك. هذه عتابه يا مجنون، هذه عتابه. عز الله يعزكم. ما بتكلمي وصوتي متقدم. طفي طفي. لا تتكلم، ترى انا خدتي متقدم. عمر يا عمر، عمر. اصلي اصلي، تعالي شوفي هذه الفاصلة، ان شاء الله ما تفوزي حاخذكم رايح جاي ان شاء الله. هيدا الفاصلة، أدري عمر، يا عمر عز الله يعزك، كفو. وربي عمر مجنون، وربي عمر مجنون. كفو. الله يعزك يا عمر، ان شاء الله ما تفوز وانا عمر معي، ما تفوز. كفو. عمر يا عمر ايش تساوي؟ كفو. عمر وحياة الله عن جد دخول أسطوري، والله إنك أسطورة، دخول أسطوري، وربي دخول أسطوري. يسعد قلبك، يسعد قلبك، يسعد قلبك، الله يزيدك يا عمر. تكفون كلكم اعملوا متابعة لعمر بخيت، الله يستاهل. ارجوكم ارجوكم يا حلوين، كلكم اكتبوا كفو عمر، كفو عمر، كفو عمر. عز الله الله يعزك. اكبر وابتدى. والله عمر بيجي من الاوقات المحرجة، والله انا ما بقرا ولا comment ترى، okay؟ ما عم شوف ولا شيء. يقهر بلد وهو بلد من دون عندك وسيد العهد، هذا السعودي فوق فوق، هذا السعودي فوق يا بيرق. يا ربي يا عمر. احكامك احكامك بسرعة، الله يلعنك. لا لا، بعد في 30 ثانية. بسرعة خلينا ننفذ، الله يسلط عليك. لا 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 لا، بعد في 30 ثانية، بعد 30 سلط ثانية. عليك وعلى اللي عندك. ترى score ك كان 70,000 قبل شوي، يعني ما كنتش مسكين. ها؟ قبل شوي فزت ب70,000، ما كنت مسكين يعني. شو بتقولي؟ شكرا شكرا يا العنزي، شكرا عمر، يا عمر وحياة الله ما بعرف شو اقول، وحياة الله دخول اسطورة، يسعد قلبك مليون والله، يسعد قلب قلبك، وحياة الله، عز الله يعزك. Ci sono giorni in cui pensi, ah, oggi me lo merito. Giorni in cui tutto va bene. كفو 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 كفو. حكمت حكمت. يا عمر. اسمعي، وشو حكمت؟ صحي كفو العنزي، شكرا خالد. حكمت شو؟ الحكم. ايه. بس تكفون. العتيبي على الطلاق ما قصرت، العتيبي وابيض وجه لبى والله. واللي عندك والله ما قصر. العتيبي. عتيبي على راسي والله، على راسي. العتيبي لبى والله كبدك، العتيبي في ذمتي ذمه، سواء فزنا ولا ما فزنا. والله ما حدا قصر. صباح. شو حكمت؟ okay، الحكم تشغل شميلة وتضرب تحية وتعيدهم عشان عيد الوطني اللي كان منهم؟ امبارح. امبارح كان عيد شو؟ الوطني لقطر. هلا يا اليمني، امبارح كان عيد الوطني تبع قطر. والحكم الثاني؟ الحكم الثاني تكتب عندك بال bio تقول تانيا وأصدقاؤها level عالي. والثالث؟ والثالث شو نعطي الثالث؟ بس ثانية، شو نعطيه بعد؟ يلا حدا يكتب شيء، يلا مكتوم أعطيني على السريع، بس لا تفل. ها؟ لحظة، يكمل ال live بلا غنوة؟ مين غنوة؟ ها؟ شو؟ مين غنوة؟ شو؟ مين غنوة؟ وش غنوه؟ ما ادري شو يقولوا هون. وش تريني عنك؟ اكل، استنى استنى. والثالث ما ادري، ما بحب احكم عليك غير هالاحكام. احكامك هذه قويه، دورينا حكم خفيف. هيدي قوية؟ ايه. ترى الحكم بس تشغل شميلة وتعيد اهل قطر. قويه قويه علي. ودي اسوي بشم. شو تعمل؟ بشم. شو يعني؟ بشم بشم، 1 2 3 4. بلا غترة بلا الحكم تعمل بلا غترة وطاقية. شو؟ يعني تشيل الغترة والطاقية؟ ايوه. ايه هيدا الحكم. نبي نشوف جمالك كله. يلا عيدي عيدي عيدي. لا لا، ترى ما بقى عندي احد. والله تعيدي. الله الله، لازم اعصب. والله تعيدي. تمام بعيد، بس ليش معصب؟ بس بدي اخذ حقي. يعني ما يصير انه انا افوز وفيل؟ يا رب قلبي والله يصير، بس لازم ناخذ حقي. عيدي. تمام خذ حقك، بس ترى الداعم اللي دعمني مش هون، يعني تاخذ حقك مني. عم بجيس، عم بجيس، هو طالع برا يراقب من برا وعم بيجي. كل عيد وقطر واهلها بألف ألف ألف خير. كل عيد. قصي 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 قصي. ايه. نعم. خطي متقدم انا، خطي. نعم. اكيد. انت كيف حالك؟ والله مشتالس، والله مشتالس وايد. والله شكرا شكرا يا حسين. بس ليش ما عندي سناب؟ لب عينك هذا من هو ذا؟ هادي التوق الذكي، لعنك الله يا هادي يا نصاب يا هادي. ذاك اليوم فاز عندي مع الربع ضدي يا مروح، واليوم جاي. جايز خلاص، ترى السعودية وقطر وكل الدول العربية على راسنا، ايش فيكم؟ كلكم وين ما كنتوا. لا لا، انا بتكلم هادي هادي كلنا واحد. لا هذا هادي اللي عندي، هادي حق التسوق الذكي. ذاك اليوم فازع مع الربع يا ملوحه بزعت لي. ها؟ شو؟ لا حكي عندي واحد داعم يدعم واحد ضدي قبل امس، واليوم يدعمني. مسوي صديق. نعم يا ريم. تورم تورورورورم تورورورورورو. ترى جولتين مش جولة. جولتين لعيونس، جولتين إن شاء الله 10. شكرا. ايش رايك البس الغترة خلاص؟ يلا البسها خلاص. اي احس اني دفع البلاء، ما كان على راسي شيء. لا ترى هيك كمان ما شاء الله عليك، الامور طيبة. والله مش هيك، والله مش هيك. شكرا كوفو كوفو يا هادي، يسعد قلبك والله شكرا. ها شفتيه، هذا هو هادي، هذا هو، هذا هو اللي كان يدعم ضدك. اي هذا هو الخربان هادي. هذا الخربان. ايه يا شباب، لا تشترون من عنده، ترى عنده سوق هو. يا شباب، يا اصدقائي، لا تشترون من عنده شيء، انتبهوا. يا حلوين، لا تحطوا ولا تحطوا اعلام بالبث، ترى الاعلام بتنقص المشاهدات. مكتوم، شكرا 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 شكرا. اجتني نظارة الحظ، تعرف شو معنات نظارة الحظ؟ يا هادي يا تسوق، قال لا تشترون من عنده يا شباب، لا تشترون من عنده شيء. يعني منفوز. كفو. كفو يا خالد، شكرا شكرا شكرا. هذا هادي. الله يعزك. هذا هادي. لا، هيدا خالد. كفو يا خالد. خالد يا خالد، جوازه يسعد قلبك مليون والله، شكرا. لب عينك يا رايق، ولكن جوازه. خليك تروق يا حياتي بعد شوي. وحياة الله ما قصرتوا جميعا والله، عز الله يعزكم. ها. شكرا يا خالد. وليش بتشكر الداعمين؟ شكرا مكبسين. لب عينك يا هادي، ارحب يا هادي. خلاص يا شباب، اشتروا من عنده، اشتروا من عنده، الله يلعنه. هذه جحفله جحفله. خليه يطلع من بدري، من بدري، ليش تاخير؟ وصل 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 سعد وعمر، يسعد قلبكم اهل قطر. خالد يا خالد، استنى بس ليعملوا متابعة للداعمين، استنى استنى بس دقيقة. يا شباب خلاص، اشتروا من عند هادي، اشتروا من عنده. عمر وربي ما قصرت. يا الله يا الله. يا شباب، اشتروا من عند هادي، خلاص. عيدي عيدي، يلا الجولة خالد الثانية. يسعد قلبك، يلا تعال. صباح النور يا مجنون، شو تساوي؟ اشتروا من عنده يا شباب، اشتروا. خالد من وين حضرتك؟ وربي ما قصرت. سعد ده الدخول الاسطوري، انت وعمر وحياة الله مجانين. ايلس ايلس بتابعس من برا، ما بتسمعي كلامي. يوم فيني اتكلم؟ ها؟ فيني اتكلم؟ خذي راحتك. اذا ما بتكلمي انت، مين بيتكلم؟ الله الله الله، بتزير ميرنا. سعد ايش تساوي؟ من وين جيت؟ يا الله عمر، يا الله يا الله، والله شكرا شكرا شكرا. عز الله يعزكم جميعا والله. بتنفذي على راسي احكامي؟ كلكم. ها؟ نعم. بتنفذي اي حكم اعطيس، عادي رياضي ولا مو عادي؟ بنفذ. رياضي. شو رياضي؟ شو بدك يعني؟ تقومي تجلسي، تقومي تجلسي، تحطين ايدك مثل البطه. هلا بفضل ما اعمل بطة، اذا في بعمل ضغط. ضغط، تسوي ضغط، خلاص. نظارات مكتوم، ايش عملتم؟ والله نظارة مكتوم، الله الله الله. يا مجنون عمر، يا مجنون خالد، يسعد قلبك. Goodbye. طبت السماعه، الله يخرب بيتها. يا ربي. دقيقة دقيقة. صباح النور، صباح النور يا الطواس. Welcome to Krypton Music World. The Bluetooth device is ready to pair. ذا؟ الطريق يلعب الطريق. يا فيصل، فيصل، يا فيصل، كفو يا ربي. فيصل ربي، روح روح، والله ما بصير. شنو هذا؟ شنو هذا؟ فيصل، فيصل، الله يعزك، كفو. شنو صاير؟ يا الله، غامد يا غامد. غامد يا غامد، بقول شوفتوني. فيصل والله مشكور، مشكور مليون عن جد. عز الله يعزك، عن جد ما بعرف شو اقول. فيصل، يا الله، الكف والله. سعد يا سعد، عمر يا عمر، خالد. زين، ها بستانس انت وياه. قاعد تصايح عليكم انتم تفرجون. ها، متستانس على الصياح؟ ها، مستانس على الصياح انت وياه. شوفيش فصلتي؟ شوفيش؟ ليش تسكر بوجهي هيك؟ انت اللي فصلتي، الله يهديك، ليش؟ لا والله ما فصلت. لا والله ما فصلت. فكرتك فليت، ترى كنت حأزعل. لا والله ما فليت، خبرت ما بفل. كنت بزعل. لا والله كلش لا زعلت، لبى البس. والله الصراحه، تبغين الصراحه، ما يلامون اللي عندك يدعمونك، والله ما لهم لايم. شو؟ احب يشوف هالجمال ولا بيدعموه؟ شو لا يدعموه؟ اقول لو انا داعم والله ما ادعم الا انت، ما ادعم غيرك، حتى انا ما ادعم نفسي. شكرا يا مجركر، تسلم والله كلك ذوق. والله انت الذوق، لبى ذوقك. يسعد قلبك. ترى فيصل والله. من السعودية على راسي والله. عمر وسعد، يسعد قلبكم وحياة الله، ما بعرف شو اقول. سعد. حكمس. اول شيء، انت زعلان من شيء؟ لا والله ما بزعل من الناس، ازعل من نفسي ولا بزعل من الناس. يا ربي، انا يا ربي، استنى بس لاشوف. ولا احد يزعل من الناس يا شو اسمه؟ مهزومه. يا مهضومة. لا، شنو اسمي؟ نسيت اسم والله، اسمي صعب شوي. لحظة، اسمي تانيا. تانيا، لبة تانيا والله. سعد، ليش بدك هيدا الحكم؟ من هو؟ سعد، تعرف سعد الطاووس؟ من هو؟ هلا هادي، سعد. شنو سعد؟ طلب حكم، بس استنى بدي افهم ليش. مين سعد هذا؟ وش هو؟ سعد قصة كبيرة. سعد. من وين هو؟ من قطر. شو حكمه؟ سعد يقول، مش سعد يقول، كلهم يقولوا بدك تطلق شمس. لا، ما بدي طلع. ما تطلق. غيران يا سعد، غيران. هذا سعد يدعم شمس. عرفته. غيران يا سعد، جاوب على الرجال. ايه. غيران؟ عرفت، يدعم شمس، يبغى ياخذها مني. والله تبطي عظم. تعرف شو ابو جركل، انا معك، ما لازم تطلق شمس، اتمسك فيها، خلي اللي غار يغار. ايوه، انت احسن واحده في العالم، لبك هدس والله. خلي اللي غار يغار. اي والله، خلي سعد اسمع يا سعد، اسمع. ايه. اي والله، شو حكمه الثاني؟ أحم الأمور طيبة. ترى سعد تعرفه من عند شمس؟ ايه. والله؟ والله. يعني سعد يحب شمس، هيك تقول؟ اكيد، يعني شو بده هناك؟ صح. وليش ده يقول انه تطلق شمس، صح؟ عاوز ياخذها. عاوز ياخذها، عاوز يخرب بيتك يا تاخذها. سعد، يخرب بيتك يا حركات سعد. سعد مش هين، سعد ترى. إيه، هلا يا كيبل هذا. معتصم، هلا. كيبل. سلطان. هذا ابنه. شو؟ هذا كيبل. شو يعني؟ كيبل بين الحبايب. لا، ترى سعد ما يحب شمس، هو يبيك تطلق عشان تضلك وحيد، مش عشان ياخذها. لا والله عارفه، وانا اشوفه كل يوم يدعمها ضدي. عن جد؟ البارح دعمها ضدي البارح. تذكرته الطاووس؟ ايه، لعنها الله. طيب، أول حكم تطلق شمس، لأنه طلبات سعد أوامر بالنسبة إلي. ايوه. ثاني حكم. هذا مستحيل، الحكم هذا مستحيل. لا، ما في شيء مستحيل. ليش؟ ترى في كتير بنات غيره. اوه، الشحي يقول من يقول؟ الشحي يقول يحلق الشنب please. الله يلعنك يا الشيحي، يا المروح، يا العفن، يا الشمام. يتغزل فيك. يا لا يا الخروف. هادي، لا لا يا هادي، لا لا لا. وش بيقول هادي بعد؟ وش يقول؟ هادي يقول تتغزل بنزوجها فهد. مين فهد؟ خلاص، اتغزل فيس. لا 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 لا، مش الحكم ده. ها. okay، تاني حكم، انا بشغل مسيطرة وانت تعمل كده. وثالث حكم؟ هيدا تالت حكم. ترى سعد يقول انه هو ما يبي يتزوجها، بس هي تحب فهد. لا، كذاب سعد، والله يحبها، متخرب معها. ثاني حكم وش؟ ثالث حكم وش؟ okay، اول حكم تطلق شمس، ثاني حكم تبع الشحي، تبع شواربك. يا اختي، عقب الشحي وانت مع لعنة الله، غير الحكم هذا. الشحي الله يجرسك. استنى، عم بمزح، بغير هيدا. ثاني حكم بشغل مسيطرة. إيه. ثالث حكم بدك تتغزل بالحيط لمدة دقيقة. غزل غزل أي غزل. حيط؟ يعني ما بعرف، شوف شو هيدا اللي وراك. هذه خيمة. بالخيمة. كفو يا خالد. ليه الخيمة احب سموث. في زولي، يسعد قلبك. اسمعي اسمعي. شو؟ الخيمة احب سموت فيس، تدفيني من البرد. ما يدفيني من البرد الا انت، ولا يظللني من الشمس الا انت. لبى كبدس يا حبيبتي، يا اكبر امالي واخر امالي، فديت روحس. خلاص. لا، قول للخيمه انه بتحبها اكثر من شمس. لا، شمس ما لها دخل بالخيمه. انت ما قلتي الحكم هيك، انت قلتي تغزل. تتغزل، هيدا مش غزل، بعد في غزل ناقص. الصحي الصحي. انت الخامة اللي نحب نموت فيس، وانت الحلوة وانت الجميلة وانت اللي تدفينا بالدفاء. لبى ضمتس ودفاس. وين بوسوا؟ ها؟ بوسة على الخيمة. الخيمة ولس. يا مسحر. كلكم سنتين. اخ يا ربي. بتعيدي؟ لازم اخذ حقي. لا لا، بس غير مرة نلعب. والله لا يقول اخذ حقي. بحبك. والله ما الشيخ بتروحي. يقول انه هو يحبك ويدفيك. كذاب الشيح يا الغبي، تدفي لك عنز يا العنز. يا ربي، خلاص ترى نلعب غير يوم، تمام؟ لا، عاوز اخذ حقي والله. لا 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 لا. خايفة اللي عندك ام حازم؟ اوه، اللي عندي هن اللي اخترعوا التيك توك اصلا. يلا عيدي، خلينا نشوف اللي اخترعوا التيك توك تيك توك. لا، ما بعيد. اجل ما اخترع توك توك هذا. هن اخترعوا التيك توك، بس ترى لا، شو اسمه، يعني صرنا لاعبين 4 جولات، ترى كتير. خلاص يا روحي وتعالي بعدين. ما بيجي بقى، خلص. والله لا جيت اخذ حقي من الله احيانا ان شاء الله. ترى هذيك المرة انت فزت، مرة انا مرة انت. ان شاء الله جيت واخذ حقي ان شاء الله، ان شاء الله. لحظة، نلعب، بتربح مرة انت مرة انا كده. لا، انا عاوز اربح انا دايم. ليش؟ بس. على فكرة ما في ولا شخص يربح هو دايما. ما بحب الخسارة، والله ما بحبهاش. ما حدا بحب الخسارة، بس الحياة ربح وخسارة، لازم تتعود على الربح ولازم تتقبل الخسارة. ودي اخسر كل شيء واربح سنتي والله. طب شو أقول لك تورينا المكان؟ شو؟ شو أقول لك تورينا المكان؟ ما بدي والله اوريكم، انا بدي اشوفك بس. انت تدري اذا دخلت معك اني انبسط ولا ما تدرين؟ والله وانا انبسط. طيب اقول لك حاجة، بحلف بالله والله العظيم، والله العظيم اني ما انام لين ادخل على التيك توك حقس واشوف مقاطعك كلها. والله العظيم. ها؟ والله. اي والله اشوف مقاطعك كلها ما شاء الله. حتى لبسك حلوة ولا رايق. مش حلوة؟ والله لو ما انت بحلوه ما تابعس من قبل ما تدخل التيك توك اتابعس. الله الله. والله ديالي. يصدقني. يعني كم بنت تفوت على ال profile تبعها تحضر الفيديوهات غيري قبل ما تنام؟ اقسم بيت الله انت الحارس، انا اقسمت بالله. وشمس لا؟ اقول له انت اللي تتفرج عليك قبل انام بس. شفتوا؟ اي والله. ترى انا بخزل روق. ها؟ انا بخزل روق. اقسم بيت الله صح، انا حلفت بالله وانا صادق، يعني ما حلف بالله وانا كاذب. اشوفك قبل انام والله. أيوة. تانيا احكي له يعني ما تحب شمس. كفو. طب ما زال هيك، ليش صعب تطلق شمس؟ لا ما بطلع شمس. ليش؟ بحبها. بس يقولوا انه هي تحب شخص غير. كيفها؟ يعني انت بتضلك تحبها حتى لو هي ما بتحبك؟ ايه شفت الوفا كيف؟ الله الله الله، والله منك هين يا ابو جركل. والله كيف يصير هي وانا قدامس لبى قلبس. اي والله. تمام، شكرا. الله يسعدس. الله يسعدك، والله تستاهل كل خير. خلينا نعيد جولة واحده، ايش رايس؟ ترى انت بتفوز لانه يعني اذا رجعت فزت بدك ترجع تقول لي العبي بعد، وبرجع بلعب وبرجع لا لا. بلعب. لا، جولة واحدة وخلاص ونسكر. واذا خسرت انت شو بصير؟ اذا خسرت انا انفذ لك اللي تبغين، لو اجيس مشي من هنا لين عندكم. لا، ما انت تقول بدك تفوز. طيب شوف، اذا انا خسرت بتطلق شمس. اذا انت خسرتي؟ بتطلق شمس. واذا ما خسرتي؟ بتطلق شمس. كله اثنين. ايه. عيدي. هو يقول هذا الكلام عشان تلعبي. اوه. من خلص، يقول؟ شوف، من يقول لك؟ من يقول لك؟ ما اعرفه شخص. ورب البيت ما اقول لك كذب. انت تذكرين اول ما دخلت البرنامج هذا اللي كنت اتابعها الوحيد انت، كنت اعرف اسمك قبل ما ادخل البرنامج، ادخل مقاطع اشوفها. يا زينس والله. يا نيالي والله. خلص شوف بوتر، كل وعد بنلعب بس بكره او بعد بكره، تمام؟ انا ولا اللي لا. عندي أتى، بس انا ما بحب اتقل على اصدقائي لانه هول مش داعميني، ما هول اخواتي. ما في تمام. مشكله، اهم شيء ما خلص. بتحطيني من اخواتس، انا ما ابغى اصير من اخواتس. لا، انت من اعز اصدقائي. ايوه، جزاك الله خير. والسبع عرضه. جزاك الله خير. اصدقاء. انا الحالس، انا الحالي. تمام، يلا منشوفك. يا مرحبا. يا مرحبا. بدك شيء؟ بس بدي اشوف عيونس كل يوم والله. Okay، شو بقوله؟ ها؟ تسلم تسلم. يا مرحبا والله. تمام، يلا يا ابو جركل بنشوفك. اهلا وسهلا فيس. Bye. يا مرحبا. يا مرحبا، يلا بنشوفك، bye bye. هلا. ودك الرجال قدام الرجال قوس طوله، غالب النقد والكلام شاد من ضرب الشباري. الله الله لا ينافس واحد ما هو بحاله، الرقامة للهوى ولا الهبوط الاضطراري، الرقامة للهوى ولا الهبوط الاضطراري. هايفة شمس العصير وحول الغهم سدوله، والسقايا يجتلد هبابها ولا لساني، الدم والحقوق وحولوا بثر ذعوله. تعد سلف التجار والبنك التجاري، ودي اني ماني بشاعر. هذه لو اتزوجها كيف بيجي انتاجنا؟ كيف بيجي انتاجنا؟ بيجي انتاجنا ملعون والد والدي. احسن انتاج في الجماعة انتاجي يصير. اي والله. شرب الشعار عبد المصاري، وطيب ما قلت بيت وكل شيء في حلوله، ظلم له ضربة الخويان للبن الحراري. يا الله احرمني غداة ويا الله ارزقني قبوله، لا طارت بيوتها طرق الحبايب للخباري.